علاج مبهر يخلصك من السعال الحاد ونزلات البرد والزكام الشديد، وأيضا يشفي صدرك المجروح، وأيضا ينظفه. رائع جدا جدا. سوف أحتاج أولا إلى الثوم، وذلك لأن الثوم يعتبر من أفضل مضادات الجراثيم، بل هو مضاد حيوي طبيعي يقوي مناعتك، وأيضا يحتوي على مادة الأليسين التي تساعد في علاج التهابات نزلات البرد وأعراضها، إضافة إلى أنه يزيل البلغم. والثوم غني جدا بمجموعة من الفيتامينات المفيدة لصحة الإنسان. سوف أضيف لها ملعقة من نبتة فليو أو بما يسمى بالنعناع البري. نبتة فليو أو النعناع البري هي غنية جدا بفيتامين أ وفيتامين ب ومركبات مضادة للأكسدة، وأيضا مضادات حيوية كيميائية. هذا ما يجعلها تستخدم بشكل واسع في الطب الشعبي أو الطب البديل بالأعشاب. لديها العديد من الفوائد الصحية، لكن اليوم سوف نحتاجها أو نستعملها لعلاج نزلات البرد، الكحة، السعال الشديد، وأيضا لتنظيف الصدر. والمهم جدا أنها تقوم بتسخين الجسم، وتعالج أيضا آلام المفاصل والتهابها، وذلك عن طريق تناول هذه الوصفة التي سوف أصنعها معكم الآن. سوف أضيف أيضا ملعقة صغيرة من الزعتري، والذي غني عن التعريف، تحدثت عنه سابقا في فيديوهات سابقة، لذلك لن أطول عليكم الفيديو اليوم. سوف أكتفي بهذه الثلاث المكونات الرائعة جدا جدا، لكن لمن يعاني من الضغط المنخفض فالثوم تخفض الضغط، لذلك يجب عليك استشارة الطبيب أو الاستغناء عن وضع الثوم. أحتفظ بهذه الوصفة المقوية للمناعة والبديلة للأدوية، سوف أحتفظ بها في مكان لا بارد ولا جاف وأستعملها. طبعا يمكن تناول الزيت فقط، تصفيتها وتناول الزيت فقط، كما يمكن تناول الثوم وأيضا نبتة الفليو أو النعناع البري وأيضا الزعتر. بصراحة أنا أخذ نصف ملعقة إلى ملعقة هكذا. وبالنسبة للطفل الصغير أعطيه الزيت فقط، يعني أصفيها وأعطيه الزيت فقط. كان هذا هو فيديو اليوم. أي سؤال أو استفسار اتركوه في التعليقات، سوف أجيب عنه في الحال بإذن الله. مع هذه الوصفات المقوية للمناعة لن تصابوا أبدا بنزلات البرد أو أي شيء بإذن الله. إلى اللقاء.